يعني انت رايك انت تروح الدرس صح؟ لسه ولا احط تاني؟ احط تاني صح؟ ما عندي فكره. ايوه. يعني نجيب بتاع السكر كلها ايوه. بجد والله، احط فيها الشاي. يعني انت حرام، انا بحب انت سكر وسخت المكان زيادة. ده كله، ده ورق. دي بتحط فيها سجاير، طفات سجاير مش طفات، مش طفيت ورق سكر ده لورق السكر، اوعى تفكرنا للسجاير.